بالحلقة الجاية. لك ربيع، ايش القصة؟ اللي شايفينه كلياتكم، واولكم جناب الاغا وزلمه. اذا ما بيطالع الشيخ وعايد بدنا نحرق الارض بالزرع اللي فيها والسرايا كمان. كوم الحجر من الاثنين للجمعة سبعة إلا عشرة مساء على الجريد.